لنا وبكل صراحة أن المخدرات التي تأتي إلى البصرة بنسبة 80% من الجانب الإيراني. وبصريح العبارة بأنه أغلب أنه هذه المخدرات أنه تأتي من خلال الحدود العراقية الإيرانية.